عليكم، كنتمنى انه تكونوا بخير اليوم ان شاء الله. في فيديو جديد غادي نشوفوا لا غوتوني دو غارونتي. فكيف ما شفنا في لا فيديو اللي سبق هضرنا فيه على لي غارونتي دو مارشي، ومن بينهم هاد لا غوتوني دو غارونتي. فخصصنا اليوم فيديو نديرو فيه كيفاش كتحسب هاد لا غوتوني دو غارونتي. وقبل ما نبداو ما تنساوش كيف ديما ديروا ابوني لاشين، تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وانه تبارطاجيو لاشين مع صحابكم باش هكا تقدر تعمل فائده. ونبداو على بركه الله. بالنسبه لا غوتوني دو غارونتي تتكون في لا فاز ديكزيكسيون دو مارشي، وكتكون محدده في 7% دو مونطون انيسيال دو مارشي، يعني 7% من المونطون اللي خدات به لونتربريز المارشي، و 10% دو مونطون دي طرافو، يعني كل ديكونت كناخدو منه 10%. عندنا دو تيب ديال غوتوني دو غارونتي، ار جي ستادير غوتوني دو غارونتي، سوا لا غوتوني دو غارونتي باغ شاك ديكونت، يعني كل ديكونت كناخدو منه 10%، اولا لا غوتوني دو غارونتي باغ كوسيونمون بانكير. دونك لونتربريز اللي خدات المارشي كتمشي لا بنك وكتطلب منها باش تعطيها واحد الوثيقه اللي فيها 7% من المونطون ديال المارشي، وكتعطيها للميتر دوفراج. وفي هذه الحاله ما كتبقاش تقطع هذيك 10% من شاك ديكونت. وباش غادي نفهمو اكثر غادي ندير واحد ليكزامبل هو اللي غادي نفهمو به كيفاش كتحسب هاد لا غوتوني دو غارونتي بالضبط. عندنا المونطون ديال واحد المارشي اكس هو مليون ديال الدرهم، يعني 100 مليون سنتيم. لا غوتوني دو غارونتي اللي خاص الميتر دوفراج ياخدها شحال هي؟ هاد مليون ديال الدرهم مضروبه في 7% اللي غادي تعطينا 70,000 درهم، يعني 7 ديال المليون سنتيم. هذه هي لا غوتوني دو غارونتي اللي خاص الميتر دوفراج ياخدها. كيفاش غياخدها؟ سوا كيف ما قلنا باغ كوسيونمون بانكير، يعني غادي يمشي لونتربريز تمشي عند لا بنك وتكتب ليها واحد الوثيقه اللي فيها هاد 70,000 درهم، وغادي يجيبها للميتر دوفراج، وما غاديش يبقى يتقطع عليه لي ديكونط ديالو، غادي يبقى يتخلص فيهم عادي، ما غادي تقطع عليه حتى شي حاجه من لي ديكونط ديالو. سوا من كل ديكونط تبقى تقطع عليه 10%، وهذه هي الطريقه اللي كيستعملوها الاغلبيه ديال لي زونتربريز. يعني الطريقه ديال الكوسيون بانكير قليل لي زونتربريز اللي كيستعملوها، يعني في الاغلب كتستعمل هذه ديال ديكونط، يعني الغوتوني دو غارونتي كتبقى تقطع من شاك ديكونط. مثلا عندنا الديكونط بروفيزوار الاول فيه 100,000 درهم، يعني فيه 10 مليون سنتيم. لونتربريز دفعاتو باش انها تخلص، دارت واحد لي طرافو اللي هذه القيمه ديالهم وبغات تخلص فيهم. دونك الميتر دوفراج هاد 100,000 درهم غادي تضرب في 10%، يعني غياخد منها 10%. الميتر دوفراج غياخد 10% من هاد 100,000 درهم اللي غادي تعطيه 10,000 درهم، يعني مليون ديال سنتيم اللي غياخد من الديكونط بروفيزوار الاولاني. غادي ندوزو للديكونط الثاني. الديكونط الثاني لونتربريز غتخلص دفعات واحد ديكونط اللي فيه 600,000 درهم، عاوتاني الميتر دوفراج غادي ياخد 10% من هاد 600,000 درهم اللي هي 60,000 درهم. دونك إلا جمعنا الغوتوني د غارونتي اللي خدينا من الديكونط الاول ومن الديكونط الثاني، غادي عندنا 10,000 درهم زائد 60,000 درهم اللي كتعطينا في المجموع هي 70,000 درهم. و 70,000 درهم هي قيمه ديال الغوتوني دو غارونتي اللي خاصنا ناخدو في هذا المارشي هذه، اللي خاص الميتر دوفراج ياخدها من هذا المارشي هذه. دونك من الديكونط الاول للديكونط الثاني صافي خدا الغوتوني دو غارونتي ديالو، يعني لي ديكونط اللي غادي يجيو من بعد غادي يدفعهم المتر، غادي يدفعهم لونتربريز الميتر دوفراج باش تخلص فيهم، ما غاديش يقطع منهم ميتر دوفراج حتى شي حاجه، غيخلص لونتربريز في داك المبلغ كامل. بحال مثلا عندنا ديكونط بروفيزوار نيميرو 3 فيه 200,000 درهم،
يعني لونتربريز غتخلص 200 ألف درهم ديالها كاملة، ما غتنقص منها حتى شي حاجة. الديكونط الاخراني فيه 100 ألف درهم، غتخلص 100 ألف درهم كاملة، ما غتنقص منها حتى حاجة. علاش؟ حيت صافي اون فوا كنوصلوا ل 7% من المونطون انيسيال ديال المارشي، صافي الميتر دوفراج كيحبس، ما كيبقاش يقطع لونتربريز حتى حاجة من لي ديكونط. وكان هنا كنكونوا وصلنا للنهاية ديال الفيديو. كنتمنى انه تكونوا فهمتوا كيفاش كتحسب لا غوتوني دو غارونتي، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.